دخلت كلبة تدعى مو من ساوث داكوتا في الولايات المتحدة الأمريكية موسوعة جينيس للأرقام القياسية بوصفها صاحبة أطول لسان في العالم. ووفقاً لبيان صحفي أصدرته الموسوعة، فقد بلغ طول لسان الكلبة مو أكثر من 18 سنتيمتراً، لتحطم بذلك الرقم القياسي السابق والذي بلغ 11 سنتيمتراً. وتبلغ الكلبة مو من العمر 8 أعوام، وهي من فصيلة سان برنارد، وتحب كثيراً تناول زبدة الفول السوداني، وهو ما استغلته صاحبتها ريكارد لإظهار طول لسانها والذي سجل رقماً قياسياً لم يسبقها إليه أي كلب آخر على وجه الأرض.